السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد وفكرة جديدة. الفكرة ديال اليوم ان شاء الله هي تاكوس في الطاجين طايب في الفران. كيجي جديد بزاف. تابع معايا الطريقه. غادي نحتاجو مايونيز والهريسه. هنايا راني ندير في التصويره معلقه كبيره هريسه ومعلقه كبيره ديال المايونيز. وانا زدت عليهم مازال صدر ديال الدجاج مقطع، بصله مقطعه بهذا الشكل، ومعها شويه زبده وشويه زيت الزيتون راهم ديجا واجدين في المقله. انا غادي نديرهم يتقلاو. في العطريه غادي نحتاج شويه الزعتر، شويه ديال الابزار وشويه ديال الملح، وعندي مطيشه محكوكه وخبز التورتيلا راه ما صورتوش مازال غادي نجبدو، وشويه ديال اليازير. في الديبي في البدايه نبداو بالزبده والبصله نخليوها تشحر مزيان بهذه الطريقه هذه. يلا هنايا من تحت غادي عاد نزيد عليها صدر الدجاج مقطع. سمحوا لي خدامه بيد وحده وليد اخرى راني شاده بها الكاميرا. داكشي علاش راني شويه مجانيه في الخدمه. صافي انا غادي نحرك هكا. كيجي غزال وكيجي لذيذ بزاف بهذه الطريقه، وبالاخص منين الدجاج ما فيهش بزاف ديال العطريه كيجي عنده واحد لو ثاني زوين. لو ديال الدجاج باين، ولا صدر بيبي اللي بغيتو اللي كاين حاضر. صافي ها هنا بدا يدخل الطياب. دونك هنايا عاد غادي نزيد الملح و والابزار وواحد القريصه واحد القبيصه ديال القرفه، واحد شويه باش تخرج لي لوغو ديال الدجاج. الملح والابزار واحد شويه ديال القرفه، ما با بليس يعني ما نزيدوش بزاف ديال العطريه. انا غادي نسمها باليازير، وإلا بغيتو تنسموها بلاصه اليازير ديروا الزعتر. ممكن تجي لذيذه اوسي. ها هو هنايا خبز التورتيلا حتى الاخر راني كنت جبدوه وبغيت نوريه لكم. البنات اللي هنايا في بلجيكا انا كناخذو على الاتراك. انا كنشري هذا الخبز هذا شريتو على الاتراك. كاين الخبز ديال ليدل حتى هو زوين زوين على الكاليتي، عجبني احسن من هذا ديال الاتراك. صافي ها هو الدجاج بدا يدخل دابا، يدخل الطياب مزيان. راني قربت نطفي عليه. دابا عاد غادي نزيد له اليازير نخليه يطبخ فيه غير واحد 2 مينوت ولا ميم با. شويه ديال اليازير، قياس اللي تبغيو نتوما يكون لوغو فيها. يعني كاين اللي يبغي لوغو يكون باين بزاف، وكاين اللي يبغي غير شويه ديال المذاق ديال اليازير. صافي غنخلطو على ما يتشرب لوغو واحد دقيقه ولا كاع دقيقه هكا. غادي يتقلى شويه. صافي ها هو هنايا واجد. انا غادي نحيد الدجاج بهاد الطريقه بمعلقه. غادي نديرو في الطبسي. ما بغيتش نكبو باش ما يتكبليش حتى اليدام ديالو. بغيت اليدام يبقى في المقله باش نزيد فيه. باش في هذاك اليدام غادي نرمي ديك المطيشه محكوكه باش تشرب لي داك المذاق اللي كاين اللي باقي ديال الدجاج واليازير. ها هو درتو في الطبسي. دابا غادي ندير مطيشه في المقله، وغادي ندير فيها واحد شويه د الملح.
صافي انا غادي نديها ونجيبها واحد 2 دقائق ولا 3، تطلق الماء ديالها شويه وتشرب لي داك العطريه اللي بقات. صافي هي هادي واجده. انا جبت الطاجين ديالي. تقدروا ديروه في المول. انا بغيت نديرو في الطاجين، بغيت المقدار ديال الطاجين. مي تقدروا ديروه في المول في صينيه الفرن اللي عندكم. انا غادي ندير فيها واحد شويه ديال زيت الزيتون في الطاجين. صافي غادي نخليه جانبا وغادي نبدا نخدم معكم الوحدات ديال خبز التورتيلا بالطريقه ديال اللي كنديروا بها الطاكوس، مي ندور شويه. غادي تشوفوا الطريقه جميعا. هذيك لا موطارد صرحتها بديك الطريقه. هذه الهريسه حتى هي دهنت هكا الخبزه، خبز التورتيلا. غادي نحط صدور الدجاج اللي هم ديجا طايبين. صافي غادي نزيد شويه جبن الموتزاريلا، نزيد ما قلتوش في الاول. وعندي حتى فرماج ساندويتش. صافي انا نسوي بهاد الطريقه هذه ساهل. صافي نحطو في الطاجين وفي صينيه الفرن اللي بغيتو تخدموا بها. غادي غنكمل معكم الوحدات اللي بقاو، حيت هزني وجاوني مقادير ديال 4 ديال الوحدات. هنا الهريسه ولا موطارد هنا راهم كملوا لي. راني غادي نزيد داكشي باش قلت لكم، راه ما يعني ماشي معلقه ولا ماشي لا كونتيتي محدده. راه تقدروا تزيدوا، تقدروا ديروا تقل مني، كيبقى داكشي على حسب الذوق ديالكم. انا بغي شويه لوغو باين وكيعطي اصلا واحد لوغو زوين. ما تجيش تكابوطه هكاك باينه بداك لوغو ديالها، بالعكس كتذوب وكتجي زوينه. ما كياخذش الوقت بزاف. هذا غير درتو حتى اخر لحظه ونت فكره هكا العشاء بغيت نغير. صافي ها هو هنايا واجد كلشي. حطيتهم هكاك بهاد الطريقه هذه في الطاجين. ديك ديجا اللي ديجا قليتها في الباقي ديال الدجاج، ديال البويون ديال الدجاج. غادي نسرحها من فوق. من فوق مثلا غادي نزيد جبن الموتزاريلا. كاين بعض المرات كتجبروه رابي، كتشريوه رابي. انا كناخذو من يدل بهاد كيتباع هكا بهاد الشكل هذا. كاين رابي كيعجبني هذا صراحه، كنديرو حتى في لي سلطات كيجي زوين.
من بعد انا غادي نفرش جبن ساندويتش. الا عندكم اي جبن مبشور تقدروا ديروه، اي جبن عندكم مبشور تقدروا ديروه في هذه المرحله هذه. ما تقيدوش بجبن ساندويتش. انا لو كان عندي متوفر ديك الساعات جبن مبشور كنت غادي نختار الفرomاج رابي، مي كان عندي هذا درت هذا. نحاول دائما تختاروا الحاجه السهله، ما كاين بعض الوصفات ماشي ضروري نديروها على لتر. غادي ندير شويه ديال اليازير. الا بغيتو ديروا شي مرسم اخر تقدروا ديروه. هاد الوصفه كيعجبني فيها حتى الزعتر، دائما كندير اونطخ الزعتر ولا اليازير، كيتمشى بزاف مع الدجاج، كيجيبني. صافي واحد الخويط ديال زيت الزيتون، ولا غادي ندخلو الفران لمده 20 دقيقه درجه فرن 180 بالفرفاره. موراها مور 20 دقيقه زدت واحد 5 دقائق بلا فرفاره، هكا تكريه شويه من الفوق. ها هو الشكل النهائي ديالو، كيجي لذيذ. نتمنى تجربوه. عشاء خفيف ظريف. اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. شكرا على المتابعه، وما تنسونيش بالجيم والاشتراك. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.